السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي قناه كويزين حياتي. اليوم ان شاء الله ما غنطيبوش، غنديروا وصفه ديال البرد، وصفه اللي كتحيد لينا الكحبه، فعاله جد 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 فعاله، ما كتخليش الكحبه. بالنسبه للعيالات اللي كيتعذبوا مع وليداتهم تتجيهم الكحبه في هذا الوقت بالضبط ديال العام، دائما في هذا الوقت الدراري كيتعذبوا بالكحبه وحتى والديهم. اللي بغات وصفه جد كما قلت جد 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 فعاله ديال الكحبه وديال البرد، هي هذه بصفر درهم كما شفتوا في العنوان، بصفر درهم. يعني البصله كاينه في جميع البيوت، بصله ما كنظنش كاين شي بيت ما فيهش بصله وشويه الزيت الزيتون، زيت العود. الا كان غير واحد اللي مريض، حيت بعض الخطرات تتكون العائله كلها مريضه وكل شيء تيكحب، كنديروا نصف كاس اولا ربع كاس حسب. ولا كان غير واحد نقدروا نديروا غير ملعقه اولا ملعقتين كافيه، حيت ما غنحتاجوش وقت طويل، كنحتاجوا تقريبا نهار حتى اليومين كتحيد الكحبه ما كتبقاش. بسم الله وعلى بركه الله غنبداو الوصفه ديالنا. غنقطعوا شويه من البصله، شويه وصافي. نقدروا نديروا هاد شويه ونقدروا نديروا اقل، ماشي ضروري تكون الكميه كثيره باش تعطي النتيجه، لا غنديروها شويه قد هكا. غنقطعوها كما قطعناها، المهم غير باش يدخل لها الطياب شويه صافي، غير بحال هكا. ها هي كنديرها شويه رقيقه، ماشي رقيقه بزاف وانما شويه باش طيب لينا صافي. نديروها في كاسرونه، نديروا عليها زيت الزيتون. ما غاديش نحتاجو هاد الكميه، غالبا ملي تيكون غير واحد اللي مريض ما تنحتاجوش كميه كثيره، غير شويه صافي. نديروها فوق العافيه، كنحركها باش ما تحرقش ليا. كنطيبوها في كاسرونه اولا شي طبيسيل صغير، كنحركوها حتى تدبل. ما كتبغيش وقت كثير وما فيهاش شي حاجه اللي هي مكلفه، وفي نفس الوقت كتعطي نتيجه مزيانه. صافي طابت، غنطفيو عليها. ملي برد لينا الزيت ديالنا، ها هو برد، غنصفوه في قرعه، ما محتاجين الصفايه. ها هو الزيت ديالنا، كنديروه في قرعه بحال هكا ديال الزاج وكنسدو عليه صافي. وكنسدو عليه وكنستعملوه في وقت الحاجه، ملعقه كبيره للناس الكبار وملعقه صغيره للدري الصغير. النتيجه كتبان هذيك الساعه، يعني في ساعتها تقريبا نص ساعه حتى ساعه كيبان لك الدري اولا الانسان واخا يكون كبير ما كيبقاش يكحب. يعني كتعطي النتيجه فوريه، النتيجه في وقتها في ساعتها كتعطي النتيجه. غير جربوها راه غتعجبكم. ووصفه اخرى بالنسبه لي ضاربو البرد بزاف وشد فيه مزيان، هذه مزيانه ليه. كنديروا نفس الزيت، يعني الزيت كطيبي فيه البصله عادي بحال اللي درت في الوصفه الاولى، وتزيدوا عليه ملعقه ديال العسل الحر باش يعطيك نتيجه مزيانه. كنديروا العصير ديال النصف حامضه، كنحيدوا ليها هاد العظومه ونعصروها في هاد الخليط، ماشي بالضروره نصف حامضه كامله، هاد القياس كافي. كنزيدوا شويه ديال القرنفل، غير شويه، تقريبا 2 قرنفلات مطحونين صافي. نحركوها باش تخلط لينا صافي. هي الوصفه الثانيه ديالنا واجده، كنسدوها حتى هي. غتحافظوا عليه تقريبا سيمانه، انا متاكده ما غاديش تحتاجوا سيمانه، حدكم نهار اولا يومين اولا حتى 3 ايام الا كثرتوا. كانت هذه هي الوصفه ديال اليوم، نتمنى تعجبكم. نطلب الله يشافي الجميع. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناه وديروا جيم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.